السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ امور هانيه؟ نتمنىكم كاملين بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا في قناتي وقناتكم شهيوات اسماء الياس. اليوم جبت لكم واحد الشهيوه واعره بنينه مقرمشه، ولا غلطه كي تيقولوا. خبز مفشفش، هو اصله صراحه تونسي. نسيت سميتو، نسيت شنو مسميينه، مي هو اصله تونسي، كيجي مفشفش ومقرمش. واكيد ما نساوش المعقوده الفاسيه، الشهيوه المغربيه المشهوره. هاد المزيج بين هاد الاكلات صراحه عطا واحد المذاق رائع رائع رائع، جربوه على ضمانتي. وفرجة ممتعة. الفيديو راه فيه جميع التفاصيل، من الصلصة، من لاصوص سمحوا لي، المعقودة، لطريقة هذا عجن الخبز. يلا فرجة ممتعة البنات، وما تنساوناش نبارطاجو جيم وكومونتير، وشكرا. دابا غندوزو للمقادير. نحتاجو نص كيلو ديال الدقيق الفورس، نحتاجو بيضة، نحتاجو 2 معالق ديال زيت العود، معلقة معمرة ديال السكر سنيدة، نحتاجو معلقة كبيرة ديال الخميرة ديال الخبز، شوية الملحة والماء بطبيعة الحال باش نعجنو. واهم حاجة نتلاكو القطع باش نقطعو الخبيزات ديالنا. بسم الله نبداو. غنضيفو الدقيق هو الاول. بسم الله. من بعد غنزيدو الخميره. بسم الله. نزيدو شويه بوكا ديال الملحه، واحد نص معلقه صغيره. نزيدو معلقه معمرة ديال السكر باش يعطينا يعاون الخميره باش تفاعل ويعطينا اللون للعجين. غنزيدو واحد البيضه، مي ضروري خصنا نطربوها، سمحوا لي. طربوها مزيان صافي. وكنزيدو حتى هي، كنزيدو 2 معالق ديال زيت الزيتون. بسم الله. كنبداو بالتخليط. انا ضروري نستعمل يديا، سمحوا لي. بسم الله. والتكفاض ضروري، اللي بغات عجينتها تخرج تطلق ليها زوينه ومفشفشه تقفض وتعجن. كنبقاو نزيدو الماء بشوي بشوي. العجينه خصها تكون رطبه، ماشي بحال عجينه الخبز، خصها تكون جاريه شويه، بحال عجينه السفنج، قريبه لعجينه السفنج. المهم تكون تلصق في اليدين. المهم غنستمر على هاد انه نزيد الماء ونبقى نعجن تنحصل على العجينه اللي بغيت، على هذا، على العجينه اللي بغيت. كي قلنا على واش رطبه، تكون رطبه وتكون معجونه مزيان مزيان البنات، ضروري تعجنوها مزيان مزيان. المهم نبقى نستمر على هذا الحال ونتلاقاو من بعد. وتنبقى هكا غدا كنعجن فيها مزيان البنات. ضروري تعجن مزيان اقل واحد 5 دقائق، وتكون العجينه كتلصق في اليد. انا مره كندهن يدي بالزيت، زيت الزيتون، باش كتبقى رطبه صافي. هكا تنكون شفتوا جات ملسه وزوينه وكتلصق في اليد ورطبه صافي. تنخليها، سمحوا لي طاح لي واحد شويه ليه. المهم اسمحوا لي دابا نخليها تخمر ومن بعد نتلاقاو. وهنا البنات كما كتشوفوا هو العجين ديالنا ولا ضاعف الحجم ديالو مزيان مزيان. كنجيبوا شويه ديال الزيت كندهنوا بها يدينا، ضروري. كنفرغوها من الهواء. عندي بلاصه فين غنخدم نقيه تحتها مزيان، ندهنها حتى هي بشويه ديال الزيت مزيان باش ما تلصقش لنا العجين. صافي كنحطو فوق منها العجين ديالنا.
ضروري انكم تدهنوها بالزيت باش ما تلصقش لكم في هذا في مكان العمل فين غتقرصوها. بسم الله. غنقرصوها، ما خصهاش تكون رقيقه البنات، خليها تكون غليظه شي شويه. واهم حاجه قبل ما تقطعوها انكم تاكدوا بلي راها ما لاصقاش. شفتوا نتوما العجينه لينه ومطيعه حيت عطيناها حقها في التلاك وعطيناها حقها. صافي من بعد ما دلكتها على حسب القياس اللي بغيت، ما خصهاش تكون رقيقه بزاف البنات. صافي كنجيب قطعه على شكل، انا اختاريتها بيتو يكونوا شكل بيضاوي، فنبقى مستمر على هذه العمليه تنسالي العجينه اللي عندي. هنا راني موجده الطاوه فين غنحطهم باش يعاودوا يخمروا، ضروري يعاودوا يخمروا، وراها حتى هي مدهونه بالزيت واخا في هذا البابي. راكم عارفين العجينه رطبه بزاف، باش نتفاداو انها تلصق لينا ضروري ما ندهنوا. صافي البنات كنبقى مستمر على هذا الشكل تنكمل العجينه ديالي كامله، ومن بعد نتلاقاو فاش تخمر. العجين ديالنا من بعد ما ارتاح البنات وخمر. صافي دابا غنبداو نقليوه. هانتوما معايا ندير الزيت سخن في المقله، وهانتوما معايا. هانتوما البنات من بعد ما كتسخن الزيت كنرمي فيها الخبيزات ديالي، كنتسناوهم يتحمروا من الجهه التحتانيه، من بعد تنقلبوهم على الجهه الفوقانيه. صافي كنستمر هكا تنكمل هادو الخبيزات ديالي، نطيبهم كاملين وندوزو نطيبو المعقوده. ودابا البنات غندوزو نقادو الحشوه باش نعمرو دوك الخبيزات اللي طيبنا. انا غنعمرها صراحه بالمعقوده، كتعجبني بزاف وعزيزه عليا، كنحماق عليها قولوا لي شكون اللي متيحماقش على المعقوده. المهم كنحتاجو قياس كيلو ما كاملش ديال البطاطا، كنسلقوها كنمعسوها ولا كنحكوها. صراحه انا حكيتها. كنحتاج شويه القزبور وجوج معالق كبار، كنحتاج الهريسه ضروري، ثومه، كنحتاج تحميره، كنحتاج بزار، خرقوم وشويه الملحه. نبداو كي قلنا كنمعسو هذه بطاطا مزيان ماشي مشكله بقاو فيها دوك شي طريفات هكا باينين. الاحسن البطاطا باش تجيكم سهله في انها تطحن كتسلق، قشروها ديك الساعه، صبروا واخا سخونه وقشروها ومعكوها كتمعك بكل سهوله. صافي كنبقى مستمره كنمعكها مزيان. صافي بارك عليها. كنزيدو القزبور، قلنا جوج معالق كبار هي كتبغي. الصراحه مذاق القزبور كيجي فيها زوين. كنزيدو الثومه، ضروري من الثومه، يقيس واحد 3 الضروس. كنزيدو واحد المعلقه صغيره على حسب الذوق ديال الحرور، اللي ما تيبغيش الحرور يقدر ما يديرهمش، انا كيعجبني الحرور بزاف. غنزيد التحميره هي معلقه باش تعطي اللون. غنزيد البزار، بسم الله، معلقه مع مرش. عارفين ديجا درنا هريسه، شويه ديال خرقوم، شي قياس نص معلقه، ماشي ديال العطريه، نتوما تعرفوا على حسب الذوق ديال كل واحد، والملحه بطبيعه الحال ضروري واحد المعلقه هكاك صغيره. صافي كنخلطو مزيان هاد العناصر مزيان تيتخلطوا ليا. لا ريحه القزبور مع الثومه والعطريه، بدات ريحه المعقوده كتبان صافي كنبقى مستمره على هذا الشكل، نخلطو مزيان. واقيلا غنستعمل ثاني يديا يسمحوا لي المهم نخلطها ونعاودو نتلاقاو.
هاني خلطها مزيان مزيان. كتقدروا تذوقوها دابا، تقدروا تذوقوها في هذه المرحله واش فيها، ياك ما خصاتها ملحه ياك ما خصاتها الحرور. الصراحه ذقتها هي هذه وجات بنينه. صافي دابا غنديروا فيها هذا اقراص. بغيتي غسلت يديا، انا غسلت يدي ورجعت لكم. المهم كناخذوا المعقوده ديالنا كنديروا فيها كويلات صغار، كنضغطوهم هكا بهذا بقايلتينا بحال هكا. نتوما كتحكموا على حسب بغيتوهم كبار بغيتوهم صغار، مي هذا الحجم كيجي زوين. ماشي مشكل بقاو لكم طريفات، بالعكس كتجي زوينه اكثر، احسن الا احسن من فاش كتكون مطحونه مزيان كتجي هذا معصطه شويه. المهم غنبقى مستمره هكا تنسالي الكميه اللي عندي ونتلاقاو من بعد. وهذه هي الكميه اللي كنتحصل عليها من بعد ما قرصتهم كاملين. هذه هي الكميه. دابا غندوزو نحضروا ونوجدوا واحد الخليط، وفاش كنغمسها عاد كنقليها. هانتوما تبعوا معايا وكلشي غيكون عندكم واضح. ودابا غندوزو لداك نوجد داك الخليط اللي كنغمسوا فيه المعقوده باش هكا ما تفرتليناش في الزيت وتعطينا ديك القرمشه الزوينه. كنحتاج ما عنديش ندير الكاس كامل، بصح ندير كامل ماشي مشكل. عندنا كميه كثيره. معلقه ديال الخميره، غنحتاج واحد شويه ديال الخلقه، هي على حسب باش يعطينا واحد اللون زوين. نزيدو حتى التحميره. نحتاجو الملح، ضروري نملحو ديك الطبقه الفوقانيه واحد شويه. صافي نبقى نزيد الماء تنتحصل على واحد العجين بحال قلتي بغرير، بحال عجينه بغرير ولكن ثقيل شويه. بسم الله. الماء يكون دافي بطبيعه الحال حيت هذا الخليط خصو يخمر. بسم الله. نبقى مستمره على هذا الحال. انا نكمل تحصل على القوام اللي بغيت ونتلاقى ونعاود نرجع لكم. هانتوما البنات بقيت مستمره في التحريك حتى تحصلت على القوام اللي بغيت. دابا نبقى نحرك مزيان مزيان تنحيد دوك التكتلات صافي، وهكا يكون العجين واجد عندنا. وندوزو نقادو واحد لاصوص كتكون كتماشى مع المعقوده. ضروري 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 من ديك لاصوص. مكوناتها هي سهله، فيها هي مطيشه وهذا ومليحه وكمون وواحد شويه ديال الخل وبطبيعه الحال حرور. صافي غنبقى مستمره على هاد على التحريك، نحرك مزيان مزيان ونخلط مزيان مزيان هاد العجين وندوزو نقادو لاصوص تاهي. والصلصه ديالنا المرافقه للمعقوده غنحتاجو، عندي هنا واحد 3 ديال المطيشات، عندي الهريسه بطبيعه الحال، عندي كمون ومليحه، شويه ديال قزبور مدنوس والخل، واحد معلقه كبيره ديال الخل. شنو غنديرو دابا؟ غنبداو المطيشه هي الاولى كي قلت لكم، نقيتها مزيان وقطعتها. دابا غنديرها على عافيه مهيله، ما غاديش نزيدها لا ما لا والو، غنديرها على عافيه مهيله تطيب مزيان ومن بعد نتلاقاو ملي نبغي نزيد لها المكونات اللي باقيين. هنا البنات من بعد ما طابت ليا المطيشه مزيان درتها كي قلت لكم على نار مهيله تذهب صافي طايبه مزيان بلا ما بلا والو. غنجي دابا غنطحنها مزيان على حسب اللي عندكم، تقدروا ديروها في مونينكس ميكسور، تقدروا تطحنوها في ديك الطحانه اليدويه. انا نطحنها ونرجع معكم. هيا مورا فاش طحنتها مزيان كيف تولي من بعد.
صافي دابا غنزيد المكونات اللي بقاو اللي هما كي قلنا الهريسه الهريسه يكثر. شويه ديال القزبر معدنوس، شويه معلقه ديال الكمون، وشويه ديال الملح على حسب الذوق. تقدروا تذوقوا من بعد الا خصاتها كتزيدها، الا خصاتها كتزيدوها. سمحوا لي. صافي ومعلقه كبيره ديال الخل. بسم الله. كنخلطوا كلشي، كنعاودوا نردوهم الا طبخوا الا يجيبوا الغليه الا طبخ صافي كنحبسوا. انا ندير دابا يطبخ ونرجع معكم. وهانتوما البنات المعقوده راها ساهله. نفس الزيت فاش قلينا الخبيزات ديالنا كنجيبوا معقوده ديالنا كنحطوها هكا في داك الخليط، كنغطسوها مزيان صافي كنهزوها نسقطروها مزيان وكنلوحوها في الزيت. نعاود معكم واحده اخرى. هانتوما كنسقطروها مزيان صافي وكنرموها في الزيت. سمحوا لي هز التليفون بيديا حيت بديت شارجه ليا التليفون وانا كنصور، داكشي علاش. المهم غنبقى تاني مستمره نسالي هاد الكميه كامله ديال المعقوده اللي عندي. كنحط لكم هذوك الاولين. شوف واش طابق، راه غير كيطيبوا راكم عارفين البطاطا مسلوقه كلشي طايب. ها ما كتلصق ما كتفرتك ما والو، كتجي مقرمشه كتجي غزاله وما كتشربش الزيت بسبب هذا الخليط. صافي كنخليها باقي خاصها تحمر، كنخليها تحمر تاخذ اللوين زوين وتقرمل ونسقطوها من الزيت وانتما معايا. هانتوما البنات هكا تنكون ساليت كميه الخبز اللي عندي وساليت هذه المعقوده حتى هي. لاصوص ديالنا هي واجده. الزيتون اختياري اللي بغى. انا كنديروا معلقه ديال لاصوص، شويه ديال الزيتون، وكنديروا شويه ديال المعقوده على حسب الكميه ديال كل واحد، الاختيار ديال كل واحد. المهم وحده كافيه او تيجي الساندويتش ديالنا زوين. على فكره البنات هذا الخبز راه اصله تونسي. نسيت صراحه سميتو، اسمحوا لي. المهم هو كيدير فواحد الاكله شعبيه تونسيه. نعاود نقاد معكم واحده اخرى. كيديروا فيه حتى هما تيديروا فيه بطاطا مسلوقه، طون، زيتون، واهم حاجه الحرور. هادشي اللي بقيت عاقله صراحه. وعجبني داك الخبز هكا مقرمل ومفشفش، قلت علاش لا نخلط بين جوج اكلات شعبيين، اكله شعبيه تونسيه واكله شعبيه مغربيه. كي تعرفوا المعقوده اكله شعبيه مغربيه معروفه ومن لا يعرفها. هانتوما كتجي اسمعوا قرمشه يا سلام، والخبز حتى هو يا سلام. هنا كنكون وصلت للاخر ديال الفيديو. التقديم كيكون على حسب الاختيار وعلى حسب الذوق ديال كل واحد. انا نعمر الخبيزات ديالي ومن بعد نتلاقاو. وهنا البنات كنكون وصلت للفان ديال الفيديو ديالي. نتمنى الشيوه ديال اليوم تنال الاعجاب ديالكم. جربوها ان شاء الله ما غاديش تندموا. معقوده بنينه، خبيز مقرمل ومفشفش. سالوا لي ريوغي. المهم كنشكركم على المتابعه، وكما ديما تنقول لكم ما تنساوناش من جيم والبارطاج والابوني. وشكرا للمتابعه وبصحه وراحه.